تخرج من دنيا الورى بالحسب، بالعلم بل بالأدب، أعلى الرتب. عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب. كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. نعم نعم، لكنني من غير أم وأبي، أهوي العلا وليس لي ما لن يقضي أربي. من يا ترى يضمني يمدني بناشبي، مولاي أن يكون لي شأن كشأن الكوكب، وأن أكون عالما فالعلم ميراث النبي.